السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة وفاء سميرة. اليوم جيت نشارك معكم واحد فكرة كنديرها بالنسبة للخضرة ديالي باش ما تخسرش ليا وتصبر معايا لمدة اطول. كنت اليوم غادي نديرها وكنت علاش لا ما نشاركهاش معكم، يعني اي حاجة كنبغي نديرها كنشاركها معكم. دابا نبداو على بركة الله. عندي الخضرة تقريبا كلها، غناخذ واحد الباليو بحال هذا. بسم الله، غادي نعمرو بالماء. هاد الفكره راه كنديرها ديما كنديرها قبل ما يكونش هاد الفيروسات وهذا الشيء. كنت كنمسح الخضره كناخذها كندير واحد السريبيطه نقيه كنفزقها ونديرها هكا نمسحها، ولكن مؤخرا وليت كناخذها بحال هكا ونغسلها مزيان، ولا كان فيها الطراب راه كندير لها هاد الشيء تا هكا. المهم الخضره دابا راه نقيه، غناخذها غنغسلها كاملها على هاد الشكل هذا ونديرها في هاد الشبيكه وتسخر ليا مزيان. وهانتوما غتشوفوا شنو غادي نديرو لها من بعد، وكتبقى مده طويله تقريبا 20 يوم للفوق بحال هكا. تقداو خضره كثيره، بما ان رمضان ان شاء الله قريب، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. بحال هاد الافكار كينفعوا. كتقتصدوا شويه على الجيب وفي نفس الوقت خضرتكم ما كتخسرش ما كتضيعش لكم نهائيا. انا هذه هي الطريقه المعتمده عندي من سنين كنديرها. ديما الخضره ديالي كتبقى نقيه وما كتخماج ما والو. غنكمل هذه الخضره كنخيسو بحال هكا. بحال هكا هاد الفكره تستعملوها بالليل وتخليو الخضره ديالكم شي شبيكه فوق شي سريبيطه وتخليوها تنشف. بالنسبه للفلفله حتى هي نفس الطريقه. المهم الخضره كلها الا الجلبانه واللوبيا كناخذهم كنقطعهم كنديرهم في بلاستيكات. اللوبيا ما كنسلقهاش، ما كنديرش ليها نص سلقه اولا كنديرها في الماء بارد. يعني اللوبيا كنقطعها القياس، بغيتها نفورها كنديرها كبيره شويه، بغيتها هكا شلاضه مع الروز اولا القمح اولا خضار اخرين كناخذها كنقطعها رقيقه شويه صافي كنديرها في بلاستيكات كنجمعها وكنخليها حتى كنهار نبغيها كنجبدها ديريكت مباشره للكوكوت، حيت كنغسلوها وكلشي مباشره للكوكوت. ما ناخذوهاش وعاد نخليوها نجبدوها على تيسان ونخليوها تما كتجي هاريه، لا مباشره للكوكوت. لا هي لا الجلبانه. بالنسبه للخضره ديالي هانتوما كلها هي غندير لها هكا غنغسلها. هانتوما بالنسبه للفيته ديالي حيت لها غير شويه من هذاك، نخليو لها هذا الرويس ما نحيدوش. الخيار ديالي حتى هو، يعني الخضره كلها يمكن لكم تضيفوا معها واحد القطيره ديال الخل وهذا الماء هذا. بالنسبه للحامض ديالي حتى هو الا بغيتو عصير كنقطعو هكا طرونشيات دوائر كنديرو في بلاستيكه. ملي كنبغي العصير ديالي كنجبد القياس وندير معاه الليمون وكنطحنو. يعني الحامض حتى هو راه ما كيخسرش، نفس الطريقه كندير ليه. غناخذ القريعه ديالي حتى هي نفركها مزيان
وبالنسبه لهاد القريعه يمكن لكم تحيدوا لها هذاك الرويس اللي كيكون هنا، حتى هو اللي كيخليها باش تخسر. انا هادشي اللي كنقول لكم راه تجربه. داكشي علاش بغيت نقاسمها معكم، مادام انني جات مع الوقت ديال اليوم قلت علاش لا ما نشاركش معكم الفكره ديالي باش تعم الفائده للجميع. كاين حتى مشكل. وان شاء الله باقي وصفات ان شاء الله كثار ان شاء الله بحول الله اللي غادي نشارك معكم وقبلوا عليا. ندوزو للبطاطا حتى هي البطاطا حتى هي نفس الشكل. المهم الخضره كلها بالنسبه للقرعه الحمراء حتى هي كنغسلها ونقطعها. بغيتها الصبه راه كنحيد ليها القشره ديالها ونقطعها مرصوات صغار. بغيتها الكسكسو اولا نعسلها ولا شي حاجه كنخليها كبيره شويه. بالنسبه للبطاطا اللي فيها التراب فكنستعمل ليها الشيكه، لان هذه نقيه ما فيهاش التراب. هانتوما الماء ديالي راه نقي ما فيهش التراب. المهم هادو افكار كيخصو المراه في الكوزينه. ضروري اللي كتعرف شي حاجه تشاركها مع الناس، حيت كاينين الناس اللي عارفين، ما غاديش نقول الناس ما كيعرفوش، كاينين الناس اللي عارفين، كاينين الناس اللي كيبغيو بحال هاد الافكار هادي كتكون تايهه عليها باش تعرفها. بالنسبه للمطيشه حتى هي نفس الشكل. المطيشه انا باقا عندي داكشي علاش نعطي شويه. المهم انا كنوريكم يعني اي خضره يمكن لكم ديروها هكا. بالنسبه للفلفله حاره الا جبتها كثيره كنغسلها بحال هكا، يا اما كنرقدها الا كانت كثيره بزاف. انا باقي عندي مرقده دابا يعني ما غاديش نشريتهاش كثيره باش نرقدها. كناخذها كنديرها حتى هي في بلاستيكه، اولا نفس الطريقه اللي غادي ندير لهاد الخضره كنديرها ليها، اولا كنرميها في الكونجيلاتور مع الخضره اللي كتجمد. تما بغيت شي وحده راه كنجبدها ديريكتومون الطاجين اولا طنجره ولا اي حاجه بغيت نديرها فيها. بالنسبه للقرعه كيف ما قلت لكم حتى هي راه باقا عندي في الكونجيلاتور. الفلفله حاره هنايا هذه محلوله درت غير حنان. دابا غادي نخلي الخضره ديالي كلها. وبالنسبه للبسباس حتى هو راه كندير له نفس الطريقه. الشيفلور هو اللي ما كنغسلش ما كنقيسوش بالماء، ولكن كندير له نفس الطريقه. هكا ملي كنبغي الخضره ديالي كنلقاها نقيه مغسوله. هانتوما بالنسبه للبسباس انا غنجيبو يعني غيجيكم واحد شويه. هادشي غتقولوا كثير علينا وهذا، ولكن كتهناو بكل ساعه نتوما غاديين للسوق. هانتوما ما كتجيبوا كميه كثيره من الخضره. دابا غادي نجيب البسباس. بالنسبه للبسباس ديالي هو هذا.
بالنسبه لهادو راه كاع المرات كنخليهم كيديروا في كسكسون، كيجي مذاقهم خطير خطير. اولا كديروهم هكا كتفريشه الحوت ديالكم في الفران. المهم انا كنستعملهمش كاملين، كناخذ منهم غير شويه. الا كنتو غتستعملوهم ديك الساعه نخلي منهم غير واحد شوي. بالنسبه للبسباس ديالي حتى هو نفس الشكل هكا. بالنسبه للباربه حتى هي نفس الشيء، غناخذ نحيد لها واحد شويه، ما نحيدهمش كامل، غنغسلها حتى هي. بالنسبه لهاد الباربه راه كدار يمكن لكم بلا ما تسلقوها بلا والو، تحكوها مع السلطه كتجي زوينه بزاف، كتاكلوها طريه ما طايباش ما والو. المهم كاع الحاجه اللي غادي تخسر لينا الخضره ديالنا كنحيدوها، بحال هاد البوراك وهاد الشيء راه كيجلسوا غير واحد شويه، هما اللي كيخسروا الخضره. هنا غنقصوا منهم. دابا غناخذ البسباس غنحطو حتى هو هكا وغنخليه حتى هو فوق الخضره ديالي. المهم كنضمن بان الخضره ديالي كلها نقيه. بالنسبه للباربه حتى هي هكا مزيان. الا فيها التراب غتستعملوا شي حلفه ولا شي دار بحال هادي ديالي. بالنسبه للفول ما كنغسلوش، غنخليه في البلاستيكه ديالو، ما كيخسرش دغيا ولا كنستعملوه بزاف، يا اما في الكسكسو يا اما في الطاجين يا اما مشرمل، يعني ما كيطولش عندي دغيا كنستعملوه وما كيخسرش دغيا. الفول ما كيخسرش دغيا، يكون غير نقي كله ما فيهش شي حاجه مضروبه. بالنسبه للفول ديالي هو هذا راه ما غنستعمل. الا كان غليظ شويه راه كنشدو كنفركو كنديرو حتى هو في البلاستيكه مع الجبانه واللوبيا. بالنسبه للشوفلور ديالي ما غنقيسوش، غنخليه الهادي ديالو، حيت هادي الا حيدتها غيخسر ليا. كنت كنديرو في الكونجيلاتور ولكن ما كتبقاش ديك الطراوه ديالو والمذاق ديالو كيتبدل ليه. داكشي علاش كنجيب وحده صغيره كنفرقها، يمكن ليا نفرقها على زوج الا ما درتوش مشرمل اولا في الطاجين دغيا كيسالي ليا، يعني ما كيبقاش بزاف. وغنخليه هكا في بلاصتو وغادي ندير ليه واحد التقبه ملي غيتنفس صافي. دابا ها الخضره ديالي غسلتها معكم، غنخليها على ما نجمع هاد الزبل وهاد الشيء ونرجع معكم نوريكم شنو غنديروا ليها. دابا غناخذ واحد السربيطه غنحطو حدا هنا، غنبدا بهاد الكوعه هي الاولى. المهم نتوما راه ما زربانينش بيها، حتى انا غنوريكم غير الفكره وغنخليها حتى تنشف على خاطرها. نوريكم انا هي كفكره. غناخذها غنسحب بحال هكا، ما نخليش فيها شي قطره ديال الماء. نحطها هنا شي سريبيطات هكا نقيين تاع الكوزينه. ناخذ هكا، كاين
شويه ديال سميتو، ولكن ماشي مشكل. نعطيو الخاطر واحد شويه، ما نتعصبوش، نعطيوها الخاطر حيت النتيجه غتكون زوينه وغنتهناو، وما غتخسرش لينا الخضره ديالنا كاع بصفه عامه، ما غتخسرش. كونوا على يقين كيف ما قلت لكم في الاول، هذه عن التجربه كنديرها انا ديما. كناخذ الخضره ديالي نشريها كثيره وندير لها نفس الطريقه، نخليها حتى كتنشف على خاطر خاطرها. كنجيبها في العشيه ونخليها نغسلها ونخليها تسقطر، وغد لي كنوض كل حاجه كنستفها في هذا الورق ديالي ونديرها في الثلاجه. نتوما بالنسبه غناخذ هذا الورق ديالي، غتقول لي شحال خصنا من هذا، ولكن النتيجه ما كتخليكمش باقي تفكروا شحال خصكم من هذا. هذا راه كيتباع في السوبر مارشيات، راه 5 دراهم. غناخذ بحال هكا وغادي ندخلها في البلاستيكه ديالي هكا. هاد الورق كيحميها ملي كتدخل للثلاجه كتعرق. راه نتوما غتردوا البال ملي كتدخل الخضره للثلاجه كتخليها غير واحد شويه، لما تقبتيش الميكا كتلقاها كلها هي ولات عرقانه. هذاك الفقاعات اللي كيكونوا ديال الماء هما اللي كيرجعوا على الخضره وكتخسر لكم، ما كتبقاش واحد المده طويله وكتخسر. هكا كنحميوها، ما كنخليوهاش باش داك الماء ملي كيكون فيها كيمتصوا هاد القاعد. عفوا هاد الورق بحال هكا كناخذوها نخرجوا من الهواء نسدوها. صدقوني هاد الطريقه انا راه عندي ديما كنديرها. غنديروا هنايا واحد التقيبه، واحد التقيبه صغيره بحال هكا. ندوز معكم حاجه اخرى بحال هاد الفلفله. بالنسبه لهاد الفلفله انا الا كانت عندي كثيره لقيتها رخيصه بزاف وشريتها كناخذها كنحيد ليها هذا الراس ونحيد ليها الزريعه ديريكتومون للمجمد. ما كيوقع لها حتى حاجه. بحال هكا تبغيو ديروها في البيتزا، المملحات، اي فطيره عندكم اولا شي حاجه، كتجبدوا الفلفله كطحنوها على القياس اللي بغيتو وهي جامده، يعني كتقطع مربعات صغار وكتشحروها وكتجي بحال يلاه طيب بحال يلاه شريتيها. المهم انا هادو افكار كنديرهم في كوزينتي في داري. يعني الفلفله ديالي حتى هي هكا ما تبقاش فيها شي نقيده ديال الماء بحال هكا بحال هكا مزيان. وهكا كنضمن بان الخضره ديالي راه ما غتخسرش ليا. كيف ما قلت لكم من 15 يوم الفوق ل 20 يوم ما كيوقع لكم الخضره حتى حاجه. دابا اللي عندها شي خضره في الثلاجه تنوض ودير هذه الطريقه وغادي تلاحظ بان راه الخضره ديالها فيها فقاعات من الماء. في هذيك البلاستيكه اللي دايرها فيها غتلقى فيها فقاعات. هذوك الفقاعات ديال الماء بحال الندا هما اللي كيخليو الخضره ديالنا كتخسر لينا. بحال هكا صغير معليش نحاول معاها شوي بشوي حتى نكمل هاد الخضره ديالي كلها ونستفها في الثلاجه ديالي في الشبيكات ديالي. نغسلها باش ما يتقبش ليا الميكا ما بين حبه وحبه. فلفله كبيره بزاف معليش
غناخدها لا بحال هكا. المهم ندير كل هي خضره ديالي نشوفها كلها واش مغطيه صافي. نجي هنا ندير واحد التقيبه من نفس هكا. هذه غنديرها في هادو اللي خسروا ليا معليش بحال هكا. بحال هكا. نقدر غنزيد عليها الفلفله حاره كيف ما قلت لكم. غنمسحها المهم سمحوا لي الا طولت عليكم الفيديو، ولكن غير باش نوصل لكم الفكره بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. اما كيف ما قلت راه تبارك الله الناس كيعرفوا، كاين اللي ما عرفش. اما كما قلت لكم هاد الفلفله راه يمكن ديروها في المجمد راه ما كيوقع لها والو، بحال الحاره بحال الحلوه بحال الفلفله الحمراء الفلفله الصفراء اللي كنديروا في لي سالاد وسميتو. هادوك ما كيصبروش بزاف في الثلاجه، ولكن بهذه الطريقه انا دايرهم بهذه الطريقه كيصبروا مده طويله بحال هكا. غندير لها هكا. المهم غير الماء ديال البلاستيكه اللي داك الندى يرجع عليهم غيلقاهم ملبسين بالورق، ما غيوقع لهم والو. دابا انا غنكمل الخضره ديالي كلها. بالنسبه هذه غنديرها في الكونجيلاتور هي والحامض، حيت عندي الحامض في الثلاجه. بالنسبه لهادشي كله بنفس الطريقه غادي نمسحو ونتلاقى معكم ان شاء الله ملي نكمل الكميه اللي عندي. بالنسبه للكميه ديال الخضره اللي عندي هانتوما كيجي على هذا الشكل هكا. هانتوما كلها هذه بالنسبه لهذه راه غنديرها في الكونجيلاتور. هانتوما ها الخيار خيزو البطاطا، المهم كلشي قديتو قدامكم، المطيشه الباربه. هذه الكميه كلها ان شاء الله بحول الله راه غتضرب ليا حتى ل 20 يوم. يعني هادشي الا ما استعملتش الخضره كثيره كل نهار او لا، يعني راه غتضرب ليا من 15 يوم حتى ل 20 يوم. بالنسبه للوبيا كيف ما قلت لكم حتى تسارح واحد شويه نسالي، غادي حتى هي نغسلها ونقطعها على حساب اشنو بغيتها. بالنسبه للجلبانه حتى هي هكا. بالنسبه للمكور ما كيوقع ليه حتى حاجه، كيبقى هكا ما كيوقعش ليه شي حاجه. الجلبانه حتى هي غنفركها ونديرها حتى هي نغسلها خلا حتى تسقطر ونديرها في البلاستيكه. بالنسبه للفول غنشوف اللي غليظه غنحيدها، اللي بحال هكا كنخليه هكا بالقشور ديالو كنشرملو. هانتوما غير هنا فوق البوطاجير وهانتوما كيبدا كيعرق، يعني حتى هو غنشدو غنمسحو ونعاود ليه بلاستيكه اخرى ونثقبها، نفرقو على جوج بلاستيكات باش هكا ما يتزمتش بزاف، ونخليه حتى نبغيه ان شاء الله كنستعملوه هو بزاف، يعني ما غيخسرش ليا. ايوا هذه هي بالنسبه للشيفلور كيف ما قلت لكم غنخليه هي درت ليه واحد التقبه هني غيتنفس، يعني حتى هو غندير ليه جوج استعمالات، يعني ما غنديروش في الكونجيلاتور حيت ما كيجيش زين في الكونجيلاتور. هادشي اللي كنقول لكم انا عن تجربه. المهم انا الخضره ديالي ها هي استفتها، غنديرها في الشبيكات عندي في الثلاجه. وان شاء الله نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم نكون وصلت لكم الفكره بالنسبه اللي ما عندوش هذه الفكره. اما راه كيف ما قلت الناس عنده، كاين الناس اللي كيعرفوا بزاف ديال الحوايج. المهم انا بغيت نقادها وقلت علاش اللي ما نشاركاش معكم. شحال مره كنقول غنشاركها اليوم اللي كتاب. وشكرا على التتبع ديالكم، واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. والسلام عليكم.